دونك توا نحبوا احنا الماتيريو هذايا نردوها ان بو بلو كومبلكس، نحبوا يكون فيها ميلانج نتاع دو تكستور، معناها دو تكستور مخلطين في بعضهم. معناها نجمو لازم ناخذ une texture masque, ce qu'on appelle texture masque, ou un mélangeur, ou une autre texture bien sûr. معناها لازم نجي par exemple نجم ناخذ فايل اخر. Voilà. Voilà, donc vous les arrangez هكاكا. اوكي. آه احنا دونك باش ناخذ التصويره من هنا. باقي بالالت والبوطون الوسطاني تعملوا الحكايه البان نتاع الاكران هكا. الت والبوطون الوسطاني نتاع السوري. باهي. دونك كليكي على هذايا باش نخرج لي زاتريبيو نتاعها، وهنا نقولوا براوز ونختاروا تصويره اخرى. باغ اكزومبل هذايا. on va faire الميلانج نتاع الزوز. دونك عندنا التكستور نتاعنا الثانيه، كنا نجمو زاد نختاروا شاكر ولا اي حاجه، برك اخترت دوز ايماج. وباش نختار التكستور الثالثه اللي هي باش تكون الماسك نتاعي. الماسك ماذا بكم حاجه يكونوا فيها كان دي نوار ولا بلون ولا دي ديغرادي ما بين الابيض والاكحل. الماسك يعني نجم تستعملوا شاكر كم ماسك، اجا نحطوه ميسالش. وهنا اذا فوالا وهنا دونك نسيليكسيونيو هكا، وبالشيفت الثاني نحطو هنايا، وندير هذا باش يكون الماسك نتاعي الاول كوم اسي الاولاني. وباش نعمل ماسك ثاني باش نجربو دوز اسي. نقولو اذا منحبش نعمل شاكر نحب نعمل باغ اكزومبل اون تيكستور ماسك. فوالا نجيبو هذايا نحطو هنايا زادا، وهذايا نعطيوها لوجو على اون تيكستور فيها ان ماسك. يظل هذايا فوالا. اوكي. On va faire deux essais معناها بالشاكر ولا une texture image. ولازمنا بيان سور الميلانجور اللي باش يميلانجي لي دو تكستور، اللي هو نلقاوه في يوتيليتي، اللي هو بلند كولر باش يكون تاعنا. دونك نجيبوه هنايا. باهي. دونك هذا باش نكسر الكونيكسيون من بيناتهم. دونك نسيليكسيونيه بالبوطون غوش هكا وسوبريمي. دونك هكا نحيناها الكونيكسيون. كي نكليكيو على هذا نلقاو هذا الكولر ولات كحله، نجمو معناها نعاودو نرجعوها على الفوق. دونك كليكي على هذايا نلقاو لي عندنا كولر 1 و كولر 2 والبلند البلندر. دونك الكولر 1 نسيليكسيوني هو، ومن بعد نجي فوق هذه البوطون الثاني نتاع سوري دراج ونحطو في الكولر 1 هاكا ديجا فما كونيكسيون. ومن بعد نجيب البوطون الوسطاني هنايا وجو دراج ونحطو في الكولر 2. فوالا. ومن بعد نسيليكسيوني هكا وهذايا جو لو دراج ونحطو في الكولر. دونك توا كان مينيميزيو راهو فيها ميلانج ريت فوندو 50-50. نجمو حتى نعملو ان روندو بور فوار. دونك ريتو معناها سي ان ميلانج اللي قاعدين نراو فيه. باهي. باهي احنا تو نحبو نستعملو ان ماسك. الماسك باش يتحط في البلند بلندر هذا هنايا. باش نديرو بالشكل معناها نجيبو البوطون الثاني جو لو دراج ونحطو هنايا. ديكو كي نقربو راو اللي فما الماسك ولا موجود. نجمو اذا نحبو لي كارو يكونوا ريت هنا هكا يتراو زادا هنايا. اذا نحبو لي كارو يكونوا اكثر ولا اقل سيليكسيونيو هنايا البارامتراج نتاعو هوني في كي تسيليكسيونيو ما يظهروا لي زاتريبيو هنايا. هنايا في الريبيت نجمو تردوها 2 اذا تحبوا تعملوهم اكبر لي كارو واقل بيان سور كيما توا، ولا اكثر اذا تحطوا اكثر من 4. on va les garder هكا. باهي. et on va voir rendu. فوالا دونك هاكا سا مارشي راهو في الكروات كروات شويه من التصويره الاولى وشويه من التصويره الثانيه. باهي. ادميتون تو يجي نستعمل في بقعة مال الشاكر نحبو نستعملو احنا الاكس هذايا. دونك شنو نعملو نجيو نكسرو الكونيكسيون نتاع الماسك معناها نسيليكسيونيوها وسوبريمي. ديكو الماسك عاود نحى هاكا رجع كلي فوندو ما بيناتهم. نعمل سيليكسيوني البلندر. اوكي. وهنايا باش نجيب بالالت والبوطون الثاني نطلع شويه هنايا هكاكا.
دونك او بريالابل سي امبورطون باش نخرج شويه بالبوطون الوسطاني نتاع السوري. هنا البوطون الوسطاني باش نعمل بان. او بريالابل لازمكم تسيليكسيونيو البلندر، ومن بعد تجيو فوق هذه بوطون وسطاني فولو دراغي وتحطوه فوق بلندر. اوكي. on a refait la même chose اللي عملناها مع الشاكر برك مع التصويره هذه. دونك ونشوفوا هنا هكا تترا اللي ديجا عندنا الاكس نتاعنا وكل ترى يجي نلانسيو روندو. ترى اي سا n'a pas marché. راهو كان في تصويره واحده اون ديري الماسك ما خدمش، وهو شنو الحكايه خاطر اللي حب على اون انفورماسيون من الماسك اللي لقاها في التشيكر اما ما لقاهاش في الاكس. سي لانفورماسيون تاع لومينانس ما لقاهاش، هي تبدا محطوطه في الالفا نتاع ان فيشي 32 بيت. باش نفسر بالضبط باش نحل فوتوشوب. فوالا باهي. وهنا اش عملت حليت اون ايماج تي جي ا 32 بيت. اش معناها 32 بيت؟ معناها عندنا هنا جيت في الشانل عندنا الروج اللي هو 8 والفير اللي هو 8 زاد 8 بيت معناها. دونك 8 هما 24 ولا الفا نتاعها او يحب على الانفورماسيون هنا تبدا موجوده. ما لقاهاش في الجي بي في الفيشي جي بي الاكس نتاعنا ما لقاهاش خاطر ما عندوش الالفا، اما تي جي ا هذا عنده الفا. دونك اجا نستعملوا باغ اكزومبل الماسك هذا توا اللي هو سي ان فورما سي ان فورما 32 بيت نتاعنا. اوكي. دونك اون فا باش نلوديو ولا نجمو نستعملو لو ميم فيشي هذايا. دونك نجمو نكليكيو هنايا على الفيشي الفايل هذا ونقولو براوز هنايا ونمشي نلودي الفيشي نتاعي. فوالا. دونك نلوديو الام نتاعنا وهوكا فيه الام ماسك اللي وريته لكم في الفوتوشوب هنا هذا الالفا عنده الالفا تاعو. اوكي داكوردو. دونك بدلنا الفيشي ولا حطينا دونك الام هذا اللي عنده ان فيشي وي بيت في الالفا نتاعو في الكوش الفا هاكا زاد ظهر هنايا. اجا نعملو ان روندو تيست. هاكا سي بون ديجا سي بون سين هاكا خدم سا مارشي. اما يقول قايل يا سيدي انا باش نقعد جو في متابي معناها كل مره نخدم دي فيشي 32 بيت خاطر فيشي 32 بيت ياخذ برشا اسباس وكومبليكي قدين وتاكسي كرايم مش كومبليكي معناها سي با اوسي سامبل كي واحد يخدم مع فيشي جي بي اللي هو ياخذ اقل اسباس وتنجم تمشي في فوتوشوب ديريكت كدو. دونك يقول لك نحب نستعملو كمان الفيشي جي بي اللي فيه الاكس نتاعي سيدي انا نحب على اللوجو هذاك مدهولي الكليون شنو نقدر نرد فيه بون لا محل فما دي موان باش ترد فيه نكوش الفا اما لازم تبدل الفورما نتاعو خاطر جي بي ما يقبلش الالفا وباش تولي تصويره اكبر. بور ان سامبل بروجي ما يقلقش مي بور ان بروجي اللي عندك 50,000 فيشي فيه ديجا تولي تبدا تحسب فيهم هذوك. دونك نرجع للتورا دي بروجي نتاعي و وين كنت حاطه انا هنا. دونك نعاود لودي الاكس بوان جي بي نتاعي انا شاد صحيح خاطر نحب نستعمل الجي بي نتاعي. فوالا هاك بونتو. دونك نكسر الكونيكسيون هذايا لازمني توا الجي بي هذا نعطيه معناها لازم نرد السورتي نتاعو فيها لانفورماسيون اللي حب عليها الموتور دو روندو نتاعي واللي هي باش نلقاها في اليوتيليتي. نهبطو اللوطة هنايا لوجوها هاي لومينانس يحب على اللومينانس هذا نعطيوه لومينانس. دونك نجي هنايا نسلكسيوني ار جي بي تو لومينانس هذا ونجي فوق الاكس بوطون لوستاني جو لو دراغ ونحطو هنايا. هذايا وقت اللي اخر مره وقت اللي فينا الكور سيتي بريفيو باش نوريكم الحكايه هذه مي على بون جي با بو الفير خاطر تقلقت. دونك هاني توا نوريكم فيه الحكايه. فوالا دونك زدناه لومينانس ومن بعد نعاود نسيليكسيوني البلندر البلاند نتاعي و وجو دراغ هذا بالبوطون الوسطاني فير بان. اوكي دونك سي جوست زدنا هذا في الانترميدير هكا هو.
دونك نعاودو الروندو نتاعنا. هذا من الاول ظهرت، حتى وقت اللي ما كانش يخدم الاكس ظهرت، دونك سافو ريان دير توا. ما نبداو سور منها الحكايه اللي كي نعملو الروندو نتاعنا. دونك ديجا سي بون ظهرت سا مارشي. دونك هذايا عندنا سي ان افونتاج على بارابور نقعد نستعمل فيها ان الفا نتاع فيشي 32 بيت تاكسي كرايم نتاعو. دونك هاك سا مارشي باهي. مي اون فا فير لا ميم شاك فوا وين باش تعملوا ان ماسك فيه جي بيج يفا فالوار اجوتي هذا او بريالاب. وننصحكم تستعملوه الجي بيج اذا تخدموا بالفوتوشوب، معناها كي تصوفغارديو جي بيج نتاعكم باقي بشكل ما تخسروش كاليتي، وباقي الفيشي يقعد صغير حطوه دوز مع مايا سورتو لازمكم تحطوه هذايا. هذايا مثلا مارش با دي موان فما برشا اورديناتورات اللي يحكي السوفغارديو هذوما بالفورما هذايا، بعد ما ما نجمش حللها من الفيشي. دونك حطوا الوسطانية هذايا سي لا بلو كومباتيبل، وحطوا الماكسيموم بشكل ما يتهلكش الفيشي، و ميم طون يقعد ريت فيه كان 44 كيلو بتي. فوالا اوكي. دونك فوالا اجا نكبر الفناتر هنا هكاك تراوها خير، ونقولوا له يورغانيزيها خير الحكايه هذيا ارانج هكا. فوالا هاتي ساحه اوكي. دونك هذه تكستور فيها ميكس نتاع دو ماتيريو، فيها ميكس نتاع دو تكستور. اوكي. اجا نحطو بجنبو ان سيلاندر ولا خلي سيلاندر نجمو نراو فاسيلمون تكستور. اجا نحطوه منها هكا، وعملت كنترول دي باش عملت الكلون نتاعي. دونك سيليكسيونيت هذا وقلت له كنترول دي يعمل لي ان كلون، ومن بعد بلاسيتو منه. وهذا نعطيه ماتيريو اخر باش يكون ان ميلونج نتاع مش دو فيها ميلونج مش نتاع دو تكستور اما نتاع دو ماتيريو. اوكي. دونك هذا نجمو نقولوا له نحيه هكا باقي موجود. ها هو نعمل هكا هكا يريت موجود. واذا نحب نظهر النومونكلاتور نتاعو الهيرارشي وكل، ونقولوا جراف نتورك. فوالا اوكي باهي.